نسكتو. اليوم رانا 18 افريل 2025، معكم فرحي فاطمة، ساكنة في بلدية سطاوالي، الجزائر العاصمة. كانت عايشة مع يماها، مع يما plutôt. كنت عايشة مع يما، كنت تقول واحدة أخرى تحكي على وحدة. كنت عايشة مع يما في 1995 في الفوضاوي في سطاوالي، ومن بعد ما توفات قعدت وحدي. قصتنا الرحلة في 2018، قصتنا الرحلة في 2018. رئيس بلدية سابقا توفيق حراق سرق لي حقي الحقيقي، سرق لي حقي القانوني الحقيقي واللي هو un F3. الناس قاع ترحب بال F3، حتى المرسوم الرئاسي اللي دارو عبد المجيد بوتفليقه، عبد العزيز بوتفليقه في 2006 2007، ما كاش حاجه يسموها un F2، تنحاو les F2. هو رماني ب un F2 في السباله تبع الدراريه، مستعمله في الدعاره من 2009، مستعمله في الدعاره من 2009، مكسره تكسير. هذه تصويره من 8 تصاور، هذه تصويره من 8 تصاور، مكسره كامل ومستعملين فيها الدعاره. وحتى تاني العساس تاع تما، ولا مانيش عارفه شكون هذا الراجل، حاطط كلابو تما، حاشاكم، حاطط كلابو. هادو les griffes تاع الحيط، هادو les griffes تاع الحيط، وهاد la gaine تبان تاع الكلاب. هذا ال couloir، هذا ال couloir، وهذا الطرف شويه تاع الحطب لو يبان هي باب تاع برا. هذا الشويه تاع الحطب لو يبان في ال coin، هذه هي باب تاع برا. نصها كاع كلاها الكلب، نصها كاع كلاها الكلب. كي تكوني برا تشوفي كاع واش كاين داخل في الدار، كلاها كامل الكلب. même كاين chambre واحده اخرى تاني من هيه، parce que هادي F2 ça fait. هاد الضو لو يبان شويه، هادي chambre salon، واللي مقابلتها ليك chambre واحده اخرى، هي تاني الحيوط تاعها دايره هكا، مقشره كامل هكا ب les griffes تاع الكلاب. درت طعون، درت طعون في مدة عام، طعون بهذا الشيء باش يبدلوا لي هذا الدار وندي حقي مدة عام. خرج لي الطعن مرفوض. كي خرج لي الطعن مرفوض قلت امري لله، نروح نسقم الدار ونسقمها. كي رحت باش نسقم الدار ونسقمها لقيت شرطي سابق دالي دار. كي دالي شرطي سابق الدار درتها هنا في العداله، درتها في العداله باش يخرجوا لي الراجل. ما خرجليش الراجل. كي ما خرجليش الراجل خرجت الكرتون برا في الزنقه، في ساحه الدلفين في سطاوالي، place des Dauphins في سطاوالي. درت كرتون استغيث برئيس الجمهوريه باش يبدل لي الدار ويعطيني تعويض من هذه المصيبه اللي طايحه عليا. لا حياه لمن تنادي. وانا هنا فتحت التواصل الاجتماعي عندي دوكا 3 سنين، 22 افريل هذا ندير 3 سنين ملي فتحت التواصل الاجتماعي باش نوصل صوتي، ولا حياه لمن تنادي. وانا قاعده في la placette في سطاوالي هنا تاكدت وفهمت باللي لي شرطي سابق، رئيس بلديه سابقا توفيق حراق، هو حطو في الدار، حطو في الدار بلا كوارطه. انا هي اللي عندي كوارط، mais حطو سكاره باش يعرقل لي في كل خطوه، باش يعرقل لي في كل خطوه باش ما نسكنش. هو كون صاب رئيس البلديه هذا الدار هذه وما يعطيها ليش، كان صاب لي ثغره في الملف هذه وما نديهاش. هذه هي، وما رانيش ساكته، نقعد هكذا دائما نوصل صوتي، وسلكها عند ربي. على بالي بلي انا دوكا سلكها عند ربي، parce que انا سعيت، وكلت ربي وسعيت، ولا حياة لمن تنادي. لا لقيتها لا من الاداره ولا من الدوله ولا من البلديه تاعي ولا من الشعب الجزائري ككل، الا فئه قليله يكثر الف خيرها، الا قليله، فئه قليله اللي واقفه معايا ومازالها مدعمه معايا حتى لدوك، مازالها مدعمه معايا حتى درك، ويبعثوا لي تعليقات تاع كملي وما تسكتيش.